ياو. صافي واش معكم فاصل، مرحبا بكم في حلقة اخرى عاوتاني. عدنا شوف دابا ما كاين لا داك التخربيق ديال والو، تقولوا لي هكا ما عندكش الكانه. عرفتي داك الكرسي اللي كان فيه مشكل، بدلت الكرسي انا بخير. شوف ما حدنا مازال ما بديناش الفيديو، بغيت نقول لكم واحد الحاجة. كنتي انت باغي تشري كرسي gamer، شري بحال هذا، راه والله الا كيتفلاو عليكم. ها انت شوف بحال هذا الكرسي هذا، شوف ارى لي هذا باش تفهموا. هذا الكرسي هذا داير 500 درهم ولا 600 درهم. شتي كي داير؟ عنده اليدين كيطلعوا وتيهبطوا، ولكن ما تيدوروش. المهم تيطلعوا تيهبط، كيطلع وتيهبط. وعندك هذه اللي اللور كتكا. شوف كنت غادي نطيح. المهم كتكا. علاش اخويا غادي نشري انا واحد ب 3000 درهم ولا ب 4000 درهم الا كنت غنشري هذا ب 500 درهم؟ والله الا كيتفلاو عليكم شغلكم هذاك. انا غير قلت لكم خلينا نبداو. شوف كدير هادي؟ قال لي واحد هكا الحقير، هاك كدير لي هكا الحقير. تنشرب هاد الزغمه اللي بقات هنا. اخويا عينيك خرجوا. واخا عبد الله، مسيو عبد الله، شحال شريتي هاد الطوموبيله؟ هادي سيوش مليار. مليار؟ كيفاش؟ اش قلتي؟ مليار. ماشي مليار، مليار. اوا تجمعوا سما كيما بغيتي. لا تيقول لي تتكون عندك وقول لها اللي بغيتي. في المغرب اسمع، خاصك تسمع هاد النوطه هادي. نيري وهذاك اللي كيغوت عرفت كي كيدير لها كاع. فاش كتاكل المعجون انت وصاحبك اول مرة. الحمد لله وشكرا فاش دازت السالكه بالضحك. راه شحال من واحد تسطى بالمعجون في اول مرة. فاش كيبلوكيك وكتمشي تشكي على صاحبتك. عطني block، داني block على الميسنجر وعلى الواتساب وعلى الايمو. قال لي طلب لك يعني تعيشي حياة سعيدة، تركيني خلاص نترك البعض. زيدتي على هذاك اللي قال لها فيها مرض مزمن، تستاهلي واحد احسن مني. ما واخدكم فيك الهجاجه. توطفت تباس توطفت تباس ناري شحال من glitch، ويتا تنجليتشيت انا. كارين من الارجنتين. يا كارين قول لهم شي كلمة، قول لهم شي كلمة. اي على كارين. قول لهم شي كلمة كارين، قول لهم شي كلمة. السلام عليكم. واه يلا واه. كنا تنقولوا صافي زعما حنا فقدنا الامل في الحياة، دابا انت زدتي كملتي لنا داكشي اللي كان خاص. مراكو عندنا كارين. ودي شنو نقول لك اخا طوف. عاني شو عاني. baby come to دبي. حبيبي احنا في دبي، اش درنا القليل؟ لا صاحبي وراه مالك اصاحبي، راه ديك الخدمة تما دابا باش خايبة ديك البلاد، فلوسها تيبقاو فيها. اش بان لكم ندبر لكم على contrat لدبي؟ دوات معايا شي 4 الشركات جاو دوا معايا من دبي، قالوا لي اجي كذا ودينا اشهار واللعيبات. اخا انا كاع ما تنخرج من الدار ونمشي لدبي. نمشي عقلتي يقول واحد الراس نمشي هاد الصيف هذا، نيت يلاه نبدل الجو نرجع هو هذاك ماشي. نهار نبغي نمشي ندبر لكم على contrat رخيص. ما كنضحكش، كتعرفوني انا كتشوفوني ديما كنضحك، ولكن واحد النهار تنصدق دايرة لكم بالصحة. سير خوت صحتكم. وانت والله لا تعشيتي والله. ناري انا ربطوه. يا ربي عطينا على حساب قلوبنا، قلوبنا بويضين حليب. علاش الدراري كاع اللي عنده الايفون الاخر ولا شي حاجة ما تيعرفش يدير، ما كيعرف ما يدير به. كتلقاه هو شاري الايفون الاخر وما تيصور به، لا تصاور مزيانين ما تي. واخا علاش شريتيه؟ باش تسمى زعما دير الفلوس، راه ما عندكش، راه اللي عنده الفلوس كاع ما تيشري الايفون. غادي تضربك في شي حاجة. يلا يلا. عرفتيني باش شحال هذا ما وريتها لكم. ولات بخير، راه كان قاتل الصاد، ما كانت بغات والو. بقاو تعايروا ليا في بنتي. ها هي باش هذا. اي اي رجعتي عاوتاني للحيويه والنشاط. اش كنت تجر فيا؟ شوف يلا شتي تيز الدير عندنا التيتيز غا ما تنبغيوش نعيقوا عليكم وصافي. داروا خدعه سحريه لشوف تي في، داو ليهم الميكروفون. ويلي الحمد لله. هذا دوزو لهذا الاخر، دوزو الاخر. راه ضرو في الصاك، راه هو في الصاك، راه ما لقيتوش شي واحد اللي يوقفكم عند حدكم. يلا قال لي ديما كتلقى جا في شي زنقه كيصمك فيها. الله يهدي الشباب، الله يهدي الشباب. والمرأة تقرا ويني حتى السادس، تعلم تكتب تقرا، الله يعاون، حتى الدار توكلك تشربك تغطيك تسبنك. السلام عليكم. داكشي ديال البيلوطه كتلقى طيارة زماره، داكشي حنا كنشوفوها في التلفازه. ايوا علاش اللي ما تقولش زعما المراة ممكن توصل لواحد الحاجة؟ ما عندها فين توصل حتى هنا. كنشوفوها في التلفازه، العائلات ديال التلفازه يوصلوا، لكن العائلات اللي يعرفوها ما خاصهمش يوصلوا. تعلموها البنات. سمحي لي راه خطبات لي الوالدة. لكما عليكما أبيناكما. تلقى ختنا تسطات هي كتسحابوها زعما واش منسوق، تلقاوها هبلات هبلات دابا ولا تتغني هكاك. ياو ناري الا كانت هاد اللقطة زعما بصح، زعما واش كيشطحوا على نفس المزيكا؟ ولكن واخا ما تيشطحوش على داكشي، اش كديروا مع الحاج؟ اللي ما تعرفش طيب لاش كتزوج يا عباد الله. طيب القلب فراسك والله الا بصح. ما عرفتش علاش الدريات ما بقاوش كي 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 كيعرفوا يطيبوا. نقولها واحد النوطه بارك عليا، ما غاديش نبقى ندير العمق ديالي عليكم، غير هاد النوطه صافي ونسكت. علاش ديما البنات قلت لكم واش انا في الاخر غادي نتزوج به ونبقى نطيب ليه مالو شكون هو؟ راه ما كندويوش على الرجال كاملين، كندويو على واحد السيد غادي تزوجي به، غتكوني كتبغيه وغتكوني كتموتي عليه وغتمناي النهار اللي غيجي فيه لداركم باش يتزوج بك. هذاك السيد واش غادي تقولي عليه هاد الهضرة اللي قلتي دابا تاع شكون هو باش نطيب ليه؟ طيبي ليه بعينك مغمضين، اصلا كتبغيه، يعني علاش انت اصلا ما بديتش تعلمي الطياب وداكشي؟ حنا كاع عرفنا كاع الرجال خايبين، كاع الرجال ما يستاهلوش، ولكن داك اللي غيستاهلو انت كتبغيه هو اللي غادي تقدي ليه داكشي اللي قلنا. علاش كنردوا البال فاش كيبغيو يدويو على هذا الموضوع تاع الطياب، مال المراة وتقرا وشكون هذا باش تصرف عليا وانا ندير وانا ندير. لا ما كنهضروش على الرجال، كنهضروا على هذاك اللي غتكوني انت باغاه. المهم راه فهمتوا الفكرة، خلينا نكملوا. علاش استاذ ديال ال physique ديما معصب؟ حيت دغيا كيتفاعل الباس لينا. يلا مشاهدينا في هذا الفيديو نتلاقاو عاوتاني في فيديو اخر. تهلاو، غادي نرجعوا اللايفات ديال الانستغرام ان شاء الله نهار الحد مع 9 ولا 10 الليل ان شاء الله. تهلاو.